رحماك يا ربنا جئنا مساكينا، فهب لنا رحمة تمحو مآسينا. بتنا بفيروس كورونا على قلق، والهم والحزن قد أضنى أمانينا. هذا البلاء طغى في كل ناحية، فبات يملأنا رعبا ويكوينا. وقد سهرنا على خوف يسامرنا، وإن فررنا فلا الأكوان تأوينا. واستيقظ العالم المنكوب مرتقبا لما أصاب به إيران والصينا. وأعلن الطب إفلاسا وقد مولئوا رعبا، وما وجدوا حلا يواسينا. وصار كل طبيب جل هماته نجاتنا إن رأى الأدواء تشوينا. فلا العقاقير عن أجسادنا دافعت، ولا الدواء له نفع بأيدينا. وبادر الناس مذهولين والتجأوا لربهم رهبة منه مصلينا. وسبح العالم المأنوس خالقه، وردد الكل هذا كسب أيدينا. طاروا بجرذومة من خوفهم فارقا، فكيف لو ذور الله البراكينا. وكيف لو زلزل الدنيا بقدراته، وكيف لو سامهم خسفا وسجينا. وكيف لو أرسل الريح العقيمة على أوطانهم ففنت منهم ملايينا. يا أيها العاجز المخلوق كيف ترى عجائب الله تشكيلا وتلوينا. يا أيها التائه المسكين هل ظهرت جلالة الله أو أحكامه فينا. يا أيها الطين والعبد الفقير أما عرفت قدرك أم لم تعرف الطينا. فروا على زحف كورونا ولقانهم درسا من الذل حتى مل تلقينا. كأن وثبات كورونا تقول لنا عود إلى الله يؤوينا وينجينا. حتى المآذين تبكي وهي واجبة من روعة الخاطب إعوالا وتحزينا. وللإمام نشيج في تلاوته يقطع القلب أو يبكي معاقينا. وكعبة الله ثكلى في مصيباتها تشكو إلى الله حال الكون تأبينا. صار المطاف حزينا بعدما هجرت ربوعه، وهو طول الدهر يحوينا. لا البحر ذو رافة ترجى فنركبه، ولا الفضاء يواسينا ويحمينا. ولا الجبال بها عزم فتعصيمنا، ولا الفيافي لبر الأمن ترسينا. صرنا نشك بأيدينا فنغسلها كأنها أصبحت كرها تعادينا. وصار من كان بالأشواق نحضينه يفر منا ولا يلم بوادينا. ونقرأ النت والمذياع نسمعه، والذعر يدهمنا والهم يضنينا. أين المفر وكل الأرض عاجزة، وذاب بالخوف من كانوا سلاطينا. أين المفر وكل الناس شاردة، وذا الفضاء بما يؤذي يواتينا. أين المفر وأهل الطب قد يائسوا، فمن يعالجنا أو من يعزينا. فروا إلى الله
فروا إلى الله جل الله خالقنا، فعنده الأمن يعفو ثم يغنينا. فروا إلى الله تكفينا ولايته، فهو المهيمن إبداعا وتكوينا. فروا إلى الله لن ينجيكم أحد، فهو اللطيف ليعفو عن معاصينا. فروا إلى الله هيا بالسجود له، ثم اجأروا عله يعفو فيشفينا. ناجوه في سجدة بيضاء خاشعة، وسلموا الروح في محرابه دينا. ناجوه في سجدة بيضاء خاشعة، وسلموا الروح في محرابه دينا. في فترة الكرب صلوا في رحالكم، فالأرض مسجدكم طهرا وتمكينا. واستنجدوا بدعاء الله واعتصموا بحبله، وكفاكم ذاك تحصينا. تضرعوا والهجوا بالذكر وانكسروا لعزة الله، فالإخبات يدنينا. واستبشروا يا عباد الله وانتظروا لطائف الله يحمينا ويكفينا. واستبشروا يا عباد الله وانتظروا لطائف الله يحمينا ويكفينا. غدا تزول المآسي فانتظر فرجا، فالعسر من بعده يسر يسلينا.